السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم مزيان؟ نتمنى ان شاء الله كلشي يكون بخير وعلى خير ونلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نتشارك معكم الفصاله نتاع هاد الجلابه اللي غادي تكون ايفازي بلا افتتاحات بلا والو من التحت. ان شاء الله تتبعوا معايا ضروري من الاول حتى الاخر باش ناخذوا الافاده، لحقاش انا تنشرح وكنعطي المعلومات وفي نفس الوقت كنقول شي قياسات اللي ضروري خاصكم تعرفوها. ف ضروري تكملوا الفيديو حتى الاخر. واخا اول حاجه عندنا هاد الثوب هذا كيف ما كتشوفوا مزوق فيه هاد لي زيستراس رشمه ديال الحجر. فاول حاجه خصني نتاكد ان الثوب كافيني، فغادي نشوف العرض ديالو شحال. اذا فيه مترونس. عبرت هاد العرض باش نعرف شحال غادي نخرج في الكلوش لتحت، لحقاش هنا ما عنديش كيفاش نفصل هذا الداخل في الخارج. هو غادي نفصلو داخل في خارج ولكن بواحد الطريقه، يعني منين عندنا الثوب هكا مطروز يعني حاكمين علينا اننا نخدمو على هاد الطرزه. يعني ما عنديش الحق انني نمشي نفصل في جهه واحده اخرى اولا شي حاجه. هاد الطرزه هادي خصني نحطها في الصدر. واخا وبما ان ما عنديش الفتاحي فخصني شويه ديال الكلوش. فانتوما تشوفوا شحال غادي نحتاج انا في هاد الكلوش هذا. ضروري نتاكد ان الزواقه فوق بعضياتها بحال هكا. ناخذ الوقت الكافي التقاديد ديال الثوب، حيت هاد التقاديد نتاع الثوب راه هو اهم حاجه. عندي هنا واحد شويه مراجل. المهم انا غادي نطاسيه دابا باش نحدد منين غادي نبدا بحال هكا. فاذا هانتوما شفتوا شحال ديال القياس هنا. عندي هنا 17. فاذا ما غاديش نحتاج نقص من هنايا اولا شي حاجه، غادي نجي ونخدم عادي. يكفي انني نقادد الثوب بهذه الطريقه هذه وغادي نبدا بطبيعه الحال من هذا الاتجاه. واخا نشوف القياس ها هو. دابا غادي نبداو بالكتيفات. هما اول حاجه عندي في الكتاف 40، يعني غادي نحتاج 21 هكا. 40 كنقسموها على جوج من طبيعه الحال. الحاشيه كيف ما دائما كنأكد على هذه المساله، الحاشيه ما غاديش نحسبها. فاذا عندي دخله نتاع الكور غادي ندخل ب10 سنتيم وغادي ننزل ب13 سنتيم بحال هكا ونمشي بها في الطيحه ديال الكتاف تكون طايحه ليا ب4 سنتيم بحال هكا. وغادي ندوز للتركيز. عندي فيه 28. غادي نحط 28 فقط، ما غادي نزيد عليها والو. وغادي ناخذ الصدر فيه 30 هنا هكا. ودابا عاد غادي نعاود نطراسي هنايا. هانتوما كننزل ب21 هنا في هذا القياس. دابا كننزل ب21. ها هي عندي هنا دابا 30 في التركيز. كندوز الحزام. هاد النقطه ديال الحزام هي اللي كتعطينا الايفازي. اذا عندي فيها 26، غندير لها 28 بحال هكا.
وغادي ندوز مباشره، غادي نشد العبار ديال 36. هاد 36 هي اللي كتعطينا النقطه ديال الورق اللي عندي فيها 30، يعني غندير 32. مازال غادي نفصل معكم جلابه ايفازي بطريقه واحده اخرى ان شاء الله. دابا دائما غادي غير دقه دقه. هانتوما هاد الدخله هذا هو اللي كيتسمى الايفازي. كندوز كنعبر الطول. اذا عندي في الطول متر و 38 على 8 ديال السنتيم هي و 46. عطفه غنديرو فيها 8 ديال السنتيم. كيبقى فيها غير 7 لحقاش كتحيد القياس ديال الكتاف. اذا هنا غادي ندير 42 في الجلايد، غندير 42 لحقاش الا زدت فوق 42 ما غاديش يخرج ليا هنايا الظهر. ودابا غادي ندوز نقطع البياسه. غنكمل التقطاع ان شاء الله، غنتبع الطباشير وندوز باش تشوفوا الطريقه كيفاش عاوتاني غادي نحط الربوعه على. دابا هذا هو الطرف اللي بقى ليا، خصني نخرج منه الظهر. نتوما تشوفوا، فانا ملي كنبغي جلابه ايفازي نحيد دابا هاد الطرف هذا ما غاديش نحتاج. كناخذ واحد الربع بحال هكا. هانتوما غنخرج الحاشيه بطبيعه الحال. نتوما حاولوا تحيدوها من الاول، تحيدوا الحاشيه وكنخرجوا واحد سنتيم بحال هكا. شو كيفاش جانا الثوب نيشان، يعني راه خصنا منين نبغيو نفصلو نكونوا عارفين الثوب واش غادي يكفانا ولا لا. نتوما شتو جاني وهذاك، يعني كون زدت غير ديك 42 في فوق 42 في الكلوش ما كانش غادي يكفاني الثوب. فدائما اهم حاجه نتعلموا الثوب واش غادي يكفانا ولا ما غاديش يكفانا. ومن طبيعه الحال ما نقطع حتى نتاكد من القياسات ديالي كاملين عاد تنقطع. هانتوما شفتوا دابا معايا صافي. غنقطع عاوتاني، غادي نتبع طراساج ديال هاد الربع بحال هكا ونرجع معكم ان شاء الله. اذا حنا فصلنا دابا الظهر. دابا غادي ندوزو للكميمات والقب. بطبيعه الحال دائما الكمام بالنسبه للفصاله ديال
البلدي كنطويو الثوب. هو دابا راه عندي مطوي على 2، كنزيد نطويه طويه واحده اخرى كيولي مطوي عندي على 4 بحال هكا. عندي هنا انا الثوب كافيني، فحتى الكميمات غادي نفصلهم على الطول. فوقتاش كنفصل الكمام على العرض في حاله الا كان الثوب ما كافينيش، هنا راه كافيني الثوب يخرج ليا القب والكمام، فغادي نفصلو هكا على عرضه على طولو عفوا. اذا هنا غادي ناخذ تركيز عندي فيه 28 زائد سنتيم هي 29. هانتوما شفتوني بشحال نزلت من هنايا، نزلت ب 13 سنتيم. وعندي في الطول ديال الكم 60، يعني غادي نزيد 2 ديال السنتيم بالنسبه للطول هي 62. وراس الكم عندي فيه 14، غنزيد عاوتاني هنا غير سنتيم. دائما السنتيمات تنزيدهم بالنسبه للبلاصه اللي غادا تخيط، البلاصه اللي ما غاداش تخيط راه ما تنزيدش فيها القياسات. ردوا البال لهاد المساله. اذا هذا هو الكم هانتوما. واخا نقطعو ونرجع معكم نوريكم القب عاوتاني. اذا هادو هما الكميمات، شفتوهم كيفاش تيجيو روميين، ماشي ملي كندخل هنا غير ب10 ما كتجيش عاطيه، ما كيجيش زعما الكم زوين بزاف. بالعكس الا دخلنا ب 13 14 حتى ل 15 تيجي الكم زوين. واخا دابا غادي ندوز نفصلو القب. اذا الجهه اللي مسدوده دائما بالنسبه للقياس عادي يعني ستاندار كناخذوا فيه 30. الجهه اللي كتكون محلوله الفوقانيه اللي كتنزل لينا على الكتيفات كناخذوا فيها 40 هكا. وكنجي لهنا وكناخذ واحد النقطه نتاع 27 فحال هكا اللي كناخذها محرفه كيف ما كتشوفوا معايا، وكنديرها فحال هكا. وهاد اللودينات اللي حتى هما ضروريين خصهم يخرجوا لينا، ها هما. وهذا هو القب. دائما فاش تنفصلو انا بعدا دائما تندير له بحال هكا وبحال هكا باش كنشوفوا واش هيجيني هو هذاك ولا ماشي هو هذاك. فاذا القب ديالي راه هو هذاك. هانتوما شوفوا معايا حتى نتوما بقاو ديروا هذه العمليه باش تتاكدوا ان القب ديالكم راه ما مراجلش وما غاديش يجي هنا هذا مكشكش. فهذه الطريقه هانتوما بحال ولا وكانه محطوط دابا على الظهر. ها هو مقاد. شفتوا كيفاش تيجي هانتوما خوتي خواتاتي. حد هنا غادي تكون الحصه نتاع اتصالات. كنتمنى من الناس اللي اول مره كتشاهد القناه ديالي دعموني بالاشتراك، جيم، تعليق، محفزه، تساؤلات. مرحبا بالجميع. شكرا على المتابعه. تهلاو ليا فراسكم بزاف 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 وباي باي عليكم.